العصرونية اليوم وسط هاي الأجواء الحلوة. هنا عندنا الوافل نخلي عليه شوكليت، وهاي السان بستيان وياها موهيتو. هذا كله من كافي سويت. وكافي سويت وين صاير؟ تكريت. بتكريت مقابيل كلية الطب. خل اجرب السان بستيان. اني مو هالقد بدي الحلويات، بس لا بأس اذا بهيج مكان. رهيب الشوكلت مالتكم. تفضل. صرت طيبة. طبعا غير انت مسويها. احس الوافل يراد له بعد شوكلت. موهيتو فراولة بهاي الاجواء رهيب. هسه شنو راح اجرب؟ الوافل. واو صدق wow بهاي الاجواء. اوف مغرقها بالشوكليت. تعال تعال كل وافل. طبعا العلب هاي كلها وين نخليهن؟ خلي اشوفكم وين نخليهن. بهاي الجنطه حاطين الغراض مالتنا، جنطه waterproof مخصصة للبادل. الزم. وي تعال تعال اللي جاي، تعال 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 تعال. انصحك تجرب الوافل مالتكم كلش طيب. صدق؟ ايه هو طيب لو لان في اجواء. لا لان هيك اجواء. هيك اجواء؟ جيب الماعون، جيبه، جيب الماعون. طبعا انا بقيت لك هاي القطعتين، بس طلعت ما مصور مني كلت هاي القطعتين، فلازم اكل لقمة اخيرة وانطيك اياها. صدق والله. شكرا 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 شكرا، thank you. هسه يقولون ليش شمرته وليش هاي، بس على مود ال hook. هاك ضمه بالجنطه. Let's go. لك هم قاعد بالمي، ضمه بالجنطه. حتى الايفون وقع. ضمه بالجنطه عاد. شفت سويت يا اخوان؟ ضمه هسه يقولون شمرة بالبحيره، والله ما نشمر بالبحيره.